السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد. اذا درس اليوم يكون على كان وكانت، يعني ملي كنكون كنتحدث ولا مثلا في واحد الجملة غنقول بان انا كنقدر ندير واحد الحاجة، ولا مثلا نقول انا ما كنقدرش ندير واحد الحاجة. اذا فالان يلا معنا باش نشوفوا ونكتشفوا كيفاش كنقدروا نستعملوا هاد كان وكانت في الجمل. اذا فهنا عندي كان وكانت. اذا بالنسبة لل form، يعني كيفاش كتجي هاد كان وكانت في الجملة. اذا عندي هنايا كيكون اول حاجة عندي هو subject. اذا كيف ما شفنا في الفيديوهات اللي قبل، دائما في ال English دائما كنبتديو بال subject اللي هو الفاعل، هو اللي كنبداو به في الاول. اذا كيكون عندي هنا subject plus can، اذا من موراها كتكون can plus base form. اذا من مورا can كيجينا الفعل، اذا وعاد من موراه كتكون تكمله الجملة. اذا داكشي اللي بقى في الجملة. اذا هنا عندي examples، هنا عندي اربعة ديال examples. اذا نشوفوا المثال الاول، عندي I can speak، انا كنقدر speak نتحدث ولا نهضر بالانجليزية. اذا فهاد الجملة هذه I can speak English، اذا انا كنقدر نهضر بالانجليزية. اذا الان ندوزو الجملة الثانية، he can. اذا كنبداو ب subject can، من موراها المصدر ولا ال base form اللي هو مصدر ديال الفعل اللي عندي drive، I can drive، انا كنقدر نسوق a car اللي هي سيارة. بالنسبة للجملة الثالثة، Mary can cook. اذا Mary subject يعني تقدر، cook يعني هي تطبخ كسكس. اذا دائما كنمشيو على هذه القاعدة هذه. بالنسبة للجملة الرابعة، they can play soccer، هم كيقدروا يلعبوا ال soccer اللي هي ال football اللي هي كرة القدم. اذا الان كيف ما شفتوا هنايا في هذه ال part الاولانيه، اذا شفنا can يعني وقتاش كنستعملوها في ال affirmative، يعني ملي كتكون جملة اثبات، يعني انا كنقدر. اذا الان دابا غنشوفوا كيفاش انا غادي نعبر اذا بغيت نقول انا ما كنقدرش، يعني في ال negative form. اذا can ملي كتكون في ال negative form اللي كتكون فيها negation، اللي كتكون فيها not. اذا هنا ال affirmative. اذا الان غنشوفوا ال negative form. اذا ملي كنقول negative، اذا negative form، اذا لاحظوا معايا مزيان. اذا هنا نفس الشيء، نفس القاعدة. بالنسبة هنا في الاول دائما كيكون عندي subject كيكون plus. اذا الاختلاف اللي كيكون هو can، اذا كتبقى لي can. اذا في ال negative form، اذا ملي كنقول ما كنقدرش، اذا كنزيدوا ليها not. very good. اذا ملي كنقول not هي لا. اذا ملي كنقول not هذه راه هي negative. اذا negative form كنقولوا I can not، انا لا استطيع. اذا وهنا من موراها كيكون عندي ال base form. اذا نفس الشيء بالنسبة للقاعدة الاولى، ومن بعد كتكون عندي تكمله الجملة. نكملوا الجملة يلا. اذا باش نفهموا اكثر، اذا نحاولوا هاد الجمل اللي عندي هنايا نحولوهم negative form، نحولوهم من ال affirmative، من الاثبات الى النفي. اذا بالنسبة للجملة الاولى، اذا عندي I، اذا غتبقى كيف ما هي I. اذا عندي can، اذا شنو قلنا في ال negative form؟ كتولي can not. very good. اذا واحد النقطة هي ان هذه يمكن نقولوها can not، ومنين كنديروا لها short form كنصغروها كتولي كانت. اذا كنحيدوا هاد not وكنديروا apostrophe وكتولي هكا. اذا كان نوت ولا كانت. اذا كانت دائما هي short form، دائما كنصغروها باش هذه كتكون اسهل في النطق وفي الكتابة. اذا غنقولوا I، اذا subject هي هذه. اذا هنا قلنا can، شنو غادي ترجع؟ كانت. very good. I can't. اذا جملة هنايا عندي speak، اذا غادي نكتب I can't speak. اذا من موراء ال base form عندي تكمله الجملة اللي هي English، I can't speak English. very good. اذا الجملة الثانية، he can drive a car. يلا في ال negative form شنو غنقولوا؟ اذا to، اذا شنو غنقولوا؟ he can't. very good. اذا غنقولوا he can't. اذا he can't ولا cannot، اذا بجوجهم صحاحين. he cannot ولا he can't drive a car. very good. اذا الجملة الثالثه، اذا عندي Mary can cook couscous. اذا الثالثة اذا والرابعه، اذا Mary can cook couscous. اذا شنو غادي تولي؟ اذا ماري، اذا can غترجع كانت. very good. كانت، اذا cook، very good، couscous. اذا تتمة الجملة كانت كسكس. اذا الجملة الثالثة عندنا they can play soccer، هما كيقدروا يلعبوا ال soccer. اذا بغينا نديروها في negative form، اذا شنو غنقولوا؟ they can't play soccer. very good. اذا غتولي they can't، ما كيقدروش يلعبوا، play soccer، play soccer. very good. اذا الان شفنا ال affirmative form اللي هي الاثبات، ملي كنقولوا انا كنستطيع ندير واحد الحاجه. اذا وشفنا ال negative form اللي هي انا ما كنقدرش ولا هو ما كيقدرش، اذا هذه كتسمى negative form. اذا الان نمروا لل question، اذا نطرح انا السؤال باستعمال can. اذا فبالنسبه ل can بالنسبة للسؤال، اذا عندنا كنستعملوه سواء في yes or no questions. اذا هل تستطيع؟ اذا بحال مثلا he can drive a car، اذا هذه في ال affirmative، هو كيستطيع سياقه السياره. اذا من هذه الجملة هذه اذا بغينا نحولوها لل question، الى سؤال، اذا باش غادي نبداو؟ شنو غنقولوا؟ can he drive a car؟ اذا دائما كنبداو ب can. can he drive a car؟ اذا السؤال كيكون can he drive a car؟ اذا الجواب yes he can، ولا كنقولوا no he can't. اذا هادشي علاش كنقولوا yes or no questions. اذا دائما السؤال اللي الجواب ديالو كي كنبداوه سواء ب yes ولا no، اذا هذا السؤال هذا كامل كيتسمى yes or no questions. اذا الجواب ديالو كتقول ليه غير اما اه ولا لا، اه كيقدر يسوق السيارة ولا لا ما كيقدرش يسوق السياره. اذا هادو بالنسبة ل yes or no questions. اذا غنشوفوا نوع واحد اخر ديال الاسئله. اذا هنا عندي WH questions، يعني الاسئلة اللي كتبدا ب WH، اللي كتبدا ب WH. اذا WH questions فهادو ادوات ديال الاستهمام، اذا الاستفهام. اذا عندي في WH questions، يعني بالنسبة لهاد الاسئلة هادو هما الاسئلة اللي كيبداو سواء ب what هي ماذا، ولا where هي اين، ولا when كنهضروا على time يعني متى، وقتاش، when. عندنا who هي من، ملي كنكون كنهضر على كنسول على واحد الشخص، ولا عندي why هي لماذا، كنبغي نعرف السبب، وعندنا how هي كيف، كيفاش وقع داكشي. اذا فالقاعدة بالنسبة ل WH questions هي كالتالي: دائما كنبداو بهذاك WH question اللي هما what ولا where ولا when ولا who، هادو اللي كتبنا هنا. اذا كنبداو بها هي الاولى، ومن موراها كيجي can، من موراها كيجي ال subject اللي هو الفاعل، اما he ولا she ولا they، ومن موراها عاد تيجينا ال base form، عاد كيجينا ال verb. اذا باش نوضحوا اكثر، اذا هنا عندي واحد ال example. اذا غنقولوا where اين can we go، يعني فين نقدروا نمشيو، can we go نقدروا نمشيو for dinner، اذا باش نتعشاو. اذا فين يمكن نمشيو باش نتعشاو؟ اذا هنا الجواب غنقولوا we can go، يعني حنا نقدروا نمشيو to the Italian restaurant، يعني نمشيو لل restaurant italien ديال الطاليان. اذا عندي مثلا الجملة الثانيه. اذا فبالنسبه للجملة الاولى استعملنا فيها where، اذا اين، where ملي كنكون كنطرح السؤال على المكان. اذا عندي هنا what، اذا هنا كنهضر what يعني شنو. اذا what can we eat، شنو غادي ناكلو، شنو غنقدروا ناكلو؟ اذا هنا عندي we can have، نقدروا ناخذوا have pizza، اذا نقدروا ناخذوا بيتزا. اذا هذه هي القاعدة كيفاش كنطرح السؤال ملي كيكون عندي WH question باستعمال can. اذا يلا نشوفوا الاستخدامات، يعني وقتاش كنستعمل انا هذيك can، شنو هما الحالات اللي كنستعمل فيها هاد can. اذا فهنا نشوفوا ال usage. اذا هي ال usage يعني هي الاستخدام، وقتاش كنستخدمها. اذا عندي الاولانيه، عندي كنستعملوها في ال ability، يعني ان في القدره، يعني مثلا شي حد قادر باش يدير واحد الحاجه. مثلا كنقولوا he can speak English، يعني هو يقدر يتحدث باللغة الانجليزيه. اذا فبالنسبه للثاني عندنا inability، يعني انا ما كان شي حد عدم الاستطاعه، يعني ما يقدرش. مثلا كنقولوا he can't speak English، he can't يعني ما يقدرش هو يتحدث بالانجليزيه. فبالنسبه للثالثه عندنا request او لا طلب، ملي كنبغي نطلب شي حد مثلا كنقول can you help me، واش يمكن لك تعاوني. can I have a cup of coffee please، واش ممكن ناخذ واحد الكاس ديال القهوة عافاك، please يا عافاك. اذا بالنسبة هذه request. اذا فبالنسبه الرابعة كنستعملوها for offer help، يعني انت كتمد يد المساعده، ولا مثلا انت كتعرض المساعده. مثلا كنقولوا can I help you، واش ممكن انا نعاونك. اذا هنا كتعرض المساعده. اذا نتمنى ان الدرس واضح. اذا الان نمر للتمرين باش نشوفوا واش شدينا الدرس مزيان ولا لا. عندنا complete the following sentences using can or can't. اذا هنا عندي جمل وعندي فراغات، وهذوك الفراغات غنعمرهم سواء ب can او can't. اذا نمر للسؤال الاول. عندنا you swim no I، يعني واش كتقدر تعوم؟ ويقول ليه no، لا ما نقدرش. no how many يعني شحال، languages يعني انت كتحدث بهم، يعني كتهضر بهم. اذا الجملة الثالثة I'm really sorry، يعني انا جد متاسف. I make it today، يعني ما نقدرش نجي اليوم. اذا she can ride a bike، يعني هي كتقدر تسوق البيسيكليت، but ولكن she drive a car، ولكن هي اذا هنا تسوق السياره. اذا غتشوفوا هنا واش كان ولا كانت. بالنسبة للجملة الخامسة عندنا hello I help you، يعني باش نقدر نساعدك. بالنسبة للجملة الاخيرة عندنا penguins، هما les pingouins، هما البطريق، fly اذا يطير، but they swim، ولكن اذا swim هي يسبح ولا كيعوم. اذا الان حاولوا انكم ديروا pause لهنا الفيديو، ونحاول انني نخرج هاد التمارين هادو في ورقة ومن بعد نتلاقاو في التصحيح. اذا الان لنصحح. عندنا الجملة الاولى عندنا you swim، اذا هنا سؤال، اذا شنو غنقولوا؟ can you swim؟ yes very good. can you swim يعني واش كتقدر تعوم؟ no، اذا ملي غنقولوا no I can't، very good. علاش درنا هنا عندنا negation؟ علاش؟ حيت عندي no. اذا no ملي كتكون عندي النفي. عندنا how many languages، اذا شحال من لغة you speak، اذا غنقولوا can you speak، how many languages can you speak، يعني كتقدر تحدث بهم. I'm really sorry I make it today، اذا هنا عندي sorry متاسف، يعني هو ما غاديش يجي. اذا I can't، اذا غنديرو النفي make it. she can ride a bike، يعني هي كتسوق البيسيكليت، but she drive a car، ولكن ما كتقدرش. اذا غنقولوا can't، very good. then negative form. hello اذا I help you، اذا هذه كيف ما قلنا offering help، اذا هو كيعرض المساعده، اذا غيقول can I help you، واش ممكن نساعدك. اذا الجملة الاخيرة عندنا penguins fly، اذا البطريق واش هو كي يطير؟ لا. اذا negation غتكون can't fly، لا يقدر، هو ما كيقدرش يطير، ولكن but they، ولكن هما swim كيقدروا يعوموا. اذا غنقولوا they can، يعني ability، هما كيقدروا انهم يعوموا. اذا الان وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى ان درس اليوم فهمتوه، والى درس مقبل ان شاء الله. مورا كل درس كيف العادة غادي نحط لكم exercises، يعني تمارين نتوما تحاولوا تجاوبوا عليهم في les commentaires، وانا غادي نصحح الاخطاء ديالكم كاملين واحد بواحد في les commentaires. اذا ما بقى لي الا نقول لكم نشوفكم في درس جديد، والسلام عليكم ورحمة الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.